بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. يا غزة، يا غزة، ما صابنا جارك بالذات، نحملوك سلاحنا عند الشدة، أغرستي في قلوبنا وردات وطعمتينا من عسل الشهدة. خصالك ما ننساوها هيهات، حبك بين ضلوعنا سدة، نقسم لك ما دامنا في ذي الحياة ما تدخل في بلاصتك وحدة. فكرتينا صح باللي فات، فكرتينا صح باللي فات، حين نظرنا اطفال شهداء ونحكينا والدموع شرات، واش يطفينا ارض الصهدة. يا غزة ما صابنا جارك بالذات، ننضم وهدافنا وحدة، نشهدوا لك خية الخيات، نتحدوا من جاك يتعدى. مثلتك نمرة من نمرات، نهزك بارود صيادة، كي تخطي ليك البلاد خلات، يملو سواقها غير خرادة. مثلتك نخلة من الواحات، نهزك بروب شيادة، مثلتك قبطان في الموشات، ركبتي العدوك رعادة، فوق سطوحك رايتك علات، تبقى في التاريخ شهادة. نزيدوا لك رتبة إلى ولات، نزيدوا لك رتبة إلى ولات، تتويجك بأعلام مخدة، وفي غزة ننصبوا خيمات، والبارود يكحك الوعدة. ما تنسيش يا غزة هيهات، عندك سبوع على القدة، عند الحزة لا مشات وجات، نقرضوا في ساحتك العدا. الشاعر من جاب هذو الابيات، قلبه صافي نيته وحده، بالعاب الجوال ولايات، في الشعر الملحون يتعدى. بالعاب الجوال ولايات، في الشعر الملحون يتعدى، يفهم من الاطيار شي لغات، والغلط يقول لها هدا، يفهم من الاطيار شي لغات، والغلط يقول لها هدا. تمت القصيدة. دمتم أوفياء للوطن، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار، وعاشت غزة حرة مستقلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.